السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في سوق السيارات المستعملة 58 ولاية. ما تنساوش الاشتراك اخوتي والاعجاب بالفيديو. Bon، نروحو للسيارة الأولى، 206 تاع زوالي خوتي، سومتها موافقة جدا، فيها ال peinture في الباب arrière côté chauffeur، فيها ال mastic ثاني في ال toit تاعها، يعني مقلبة خاوتي السيارة هذه. مولاها طال فيها 50 مليون برك خاوتي. السعر تاعها، l'année تاعها 2009، مليحة خاوتي. رقم صاحب السيارة خاوتي 06 65 43 80 91. سيارة ما شاء الله، الموتور تاعها يدور على الشعرة خاوتي. نروحو للسيارة اللي بعدها. السيارة هذه خاوتي يقول مولاها سيارة نظيفة ربي يبارك، ال peinture فيها في المناجل، فيها الغاز خاوتي، غاز 2021. مولاها طار فيها 145 مليون، ويقول الموتور تاعها يدور على الشعرة. رقم صاحب السيارة خاوتي 06 56 07 92 22. نروحو الاكسبراس هذه خاوتي، اكسبراس تاع خدمة. Bon، يقول مولاها اكسبراس مازوت، فيها voile قديم، l'accident ما فيهاش، الموتور مليح، ما يسخن ما ينقص، راهي في الغواطة خاوتي. سيارة تاع خدمة هذه، قادر في شهر ولا شهرين ترد دراهم معايا بعد. وساومو دوك، انا كي نقولكم السومة يعني ساومو، ماشي obligé تعطيلو دراهمها يا بعد. ولا السيد راهو طالب 35 مليون وانتوما ساوموه يا بعد، فهمتوني يا خاوتي؟ Puisque السوق راهو طاح وكلشي راهو يطيح اخاوتي. رقم صاحب السيارة 06 56 15 04 95. ماشي كي راني نقول لكم على الاسعار هذيك هي الاسعار. Donc انسان طالب، donc نقولو انا عندي سيارة طالب فيها 100 مليون، تقدر تجي تسومني انت فيها 80 normal، 70 مليون normal، راك تساوم. هذا هو السوق اخاوتي، ماشي السومة اللي راني طالبها هذيك هي تاع البيع. نروحو للسيارة اللي بعدها. اليوم راني كثرتكم الاكسبراس اخاوتي، كثرونا من les j'aime برك. كاينه الاكسبراس هذه essence ماشي مازوت كيما اللي قبلها. هذه الموتور تاعها 76 يدور على الشعر اخاوتي. مول السيارة يقول سيارة ربي يبارك من النواحي كامل، suspension كلشي ابد. مولاها راهو طالب 38 مليون. رقم صاحب السيارة 07 92 39 76 87. خاوتي، يعني السيارات هذا مش نجي فيها من واد كنيس كيما يديرو الجماعة ولا هاي. عندي صفحة خاصة تاع سيارات في الفيسبوك اخاوتي، اللي عنده سيارة حاب يبيعها ولا حاب يشري سيارة ولا حاب يتواصل معايا على سيارة يتفضل عندي يا خاوتي للصفحة. دوك نخلي لكم الرابط نتاعها في اول تعليق هكا، او كل يوم يكون جديد. واللي حاب سيارة يشري سيارة يكتب لي اسمها في commentaire، غدوة ان شاء الله نديرها له في الفيديو هكا. نروحو للسيارة اللي بعدها، وراي كثرت من كلمة خاوتي وهكا. عندنا السيالو هذه يا خاوتي، نظيفة ربي يبارك، مولاها يقول suspension جديدة، كلش marche فيها، يبيع ويبدل اخاوتي. في السيالو هذه مولاها يبيع ويبدل، الموتور محطوط جديد، طار فيها 49 مليون. رقم صاحب السيارة 06 55 26 09 40. سيارة قدها قد روحها، وانتم عيطوا وساومو خاوتي هكا. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا série 5 هذه يا خاوتي، مولاها يقول سيارة نظيفة marche من كل شي بعد، يبيع ويبرز. 2003 خاوتي، راهي في التراسة. رقم صاحب السيارة 06 63 87 55 04. كثرونا من les j'aime برك باه نزيد لكم les vidéos، كل يوم نطلق لكم زوج فيديوهات اخاوتي. اللي يحب يتواصل معايا يجي للصفحة خاوتي، اللي حاب يشري سيارة ولا عنده سيارة حاب يبيعها يتفضل عندي الخاص في الصفحة، درك نبيعها له، يشوف السيارة تاعو هنايا بعد هكا. دركا نجيو ال série 3 هذه. ال série 3 هذه يقول فيها مولاها فيها l'aile arrière والباب تاع المارة، الضرب وال choc ما فيهاش، les joudeurs والقصعة صافيين، فيها bricole خفيف. نتاع تريسيتي، هذا ما كان. عطاولو 45 مليون وانتوما سوموه خاوتي. رقم صاحب السيارة 06 66 82 56 44. سيارة نظيفة تاع زوالي. نروحو اللي بعدها. اللي بعدها فيها موتور 1.6 essence، ال peinture فيها شوية في الباب arrière برك. سيارة مهم قيس حالها يا بعد. نعطيكم ال numéro وانتم عيطولو خاوتي، 07 96 78 16 54. نروحو للسيارة الأخيرة خاوتي اللي هي سونغ موتور مرسيدس 5 cylindres turbo année 2011 خاوتي، موتور مريفيزي، عطاولو 120 مليون والبيع قريب. اللي حاب ال numéro تاع مول السيارة خاوتي يتواصل معايا في الصفحة هكا، وكثروا من les j'aime، كثروا من les j'aime وديروا abonner خاوتي باه يوصلكم ديما الجديد هكا. وبارك الله فيكم وتهلاو في الفيديو خاوتي، طلعوا لنا الفيديو. شكرا.